هل تعلم أن رائحة المطر الأولى التي تشمها على الأرض هي نفس رائحة كوكب زحل؟ لا تستغرب، المركبة كاسيني اكتشفت أن غيوم زحل تمطر حجرا متجمدا، وعندما تتساقط تطلق رائحة مطابقة تماما لرائحة المطر عندنا. والمذهل أن هذه الرائحة التي نسميها بتريكور تحدث على الأرض بسبب بكتيريا في التربة، لكن على زحل لا يوجد تربة ولا بكتيريا. العلماء اكتشفوا أن الرائحة تنتج من تفاعل كيميائي بسيط بين الماء والصخور يحدث في أي مكان بالكون، وهذا يعني أنك لو وقفت على كوكب بعيد جدا ستشم نفس رائحة مطر بلدك. والأدهش من ذلك أن رائحة المطر هي ذاكرة كونية، فنفس الجزيئات التي تشمها الآن قد تكون طافت فوق كواكب ميتة قبل مليارات السنين. يعني أنت لا تشم مجرد مطر، أنت تشم تاريخ الكون. وإذا أعجبتك المعلومة لا تنسى الاشتراك.